نحن دورنا عليه بكل مشافي البلد وما كنا نلاقيه. أنا حاولت كل جهدي إنه لاقي العنوان ونشرت على ال social media، بس ما قدرت لاقي ولا أي شيء أبداً. ونحن كمان كتير حاولنا ندور عليه، وحتى قلنا للشرطة كمان، بس ما حدا لاقى. فيك تقولي إنه جمال بدي حياته من أول وجديد، حتى ما قدر إنه يتذكر اسمه بالأول. وهلأ لما تعافى شوي دلني لأجي لهون على هذا العنوان. الحمد لله إنه صار منيح وبخير، لأنه نحن كتير كنا قلقانين عليه كل هالفترة هي. وين هير؟